السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ ان شاء الله في الفيديو ده هنشتغل مع بعض غرزة جديدة. الغرزة بتتكون من تكرار سطر واحد، بنشتغلها كلها بغرزة العمود بلفة. الغرزة بتاعتنا ممكن تستعمليها في مشاريع كتير، ممكن تشتغلي منها بطانية او كوفية، ممكن تشتغلي منها ايس كاب، ممكن كمان تدخليها في اللبس. معايا الخيط بتاعي وابرة مناسبة للخيط اللي انا هشتغل بيه الغرزة. اول حاجة معايا طرف الخيط، هعمل عقدة البداية، بعد كده هشتغل سلاسل من غير ما اعد، وهوريكي ازاي لو العدد زيادة عن العدد اللي احنا اشتغلناه هتظبطي العدد ازاي على الغرزة، او اي غرزة ممكن تشتغليها تكون بتحتاج لعدد ومحتاجة ان انت تشتغلي مقاس منها. هتشتغلي عدد سلاسل وهتقيسي السلاسل على المزورة، واي غرز زيادة في نهاية القطعة بتاعتنا ممكن نفكها بسهولة. دي اسهل طريقة، احسن من ان انت تعدي وتتلخبطي في العدد ويطلع العدد في النهاية مش مظبوط معاكي. تمام. عدد السلاسل بتاعتنا، او انا ما بعدش، انا بشتغل عدد عشوائي. انا اشتغلت عدد سلاسل من غير ما اعد. بعد كده هلف الخيط على الابرة وهعد غرزة، التانية، التالتة، 4، وهاجي على خامس سلسلة هدخل فيها وهشتغل عمود بلفة. تمام. في نفس المكان هشتغل عمود بلفة. السطر الاول هيكون كله بغرزة الصدفة، بعد كده السطر التاني هنبدأ ان احنا نشتغل بالغرزة بتاعتنا. بعد العمودين هاخد 2 سلسلة وهرجع في نفس المكان وهشتغل 2 عمود في نفس الغرزة، 1 2. تمام. دي اول صدفة معايا في السطر. بعد كده هلف الخيط على طول وهعد غرزة 2 3، وهاجي على الغرزة رقم 4 هدخل فيها وهشتغل صدفة جديدة، 2 عمود و2 سلسلة، وهرجع تاني في نفس المكان وهشتغل 2 عمود كمان. اهو تمام كده. بعد كده هلف الخيط تاني على طول، هعدي سلسلة 2 3، وهاجي على رابع سلسلة هدخل وهشتغل صدفة جديدة، 2 عمود، وبعد كده 2 سلسلة اهو، وفي نفس المكان هرجع وهشتغل 2 عمود كمان. انا هكمل لنهاية السطر بنفس الطريقة وهرجع لكم علشان نشوف هنظبط عدد السلاسل ازاي مع الغرزة بتاعتنا، ونقفل السطر ونبدأ سطر جديد سوا. وصلت كده لنهاية السطر واتبقى معايا في النهاية عدد سلاسل. عدد السلاسل اللي اتبقى معايا مش هو العدد اللي انا محتاجاه او اللي الغرزة هتظبط عليه. تمام. هنعمل ايه؟ انا محتاجة من السلاسل اللي اتبقت 2 سلسلة بس. هلف الخيط على الابرة، هعدي سلسلة وهاجي في التانية وهقفل السطر بتاعي بغرزة عمود بلفة. تمام كده السطر خلص معايا. طيب السلاسل اللي باقي هعمل فيها ايه؟ هبدأ ان انا افكها علشان اظبط السطر. طريقة فكها سهلة جدا، بس نخلي بالنا واحنا بنفك عشان ما نفكش من الغرز بتاعتنا. هي مجرد ان انتي بتفكي العقدة اهو اهو، بصوا اهي الخيط بيطلع ازاي. خلاص اهي، تشد الخيط تاني اهو، بصوا انا بسحبه ازاي اهو. الحلقة اللي طالعة دي بشدها كده، شايفين؟ خلاص تمام. سلسلة كمان اهي. السلاسل فكها سهل خالص، وهتلاقي الغرزة ظبطت معاكي. خلاص اهي، بصوا خلاص كده ظبطت معايا ومفيش اي سلاسل زيادة في النهاية. خلاص ده السطر الاول من الغرزة بتاعتنا. بعد كده هنبدأ السطر التاني، هناخد ارتفاع 3 سلاسل وهنلف القطعة. بعد ما اشتغلت ال3 سلاسل ارتفاع هلف الخيط على الابرة، هاجي بصوا شايفين المكان او السلسلة اللي انا اشتغلت فيها المجموعة الاولى دي اهو، بنزل تحت هنا للسطر اللي هو البداية اللي انا اشتغلت عليه. لفيت الخيط على الابرة، باجي هنا في السلسلة اللي انا اشتغلت فيها الصدفة في النص بالظبط، بدخل وبطلع في نص الصدفة او في المكان اللي بتكونه ال2 سلسلة. شايفين انا بطلع ازاي اهو، دخلت منين تاني اهو، شايفين الغرزة بتاعتي اهي، السلسلة اللي انا اشتغلت فيها الصدفة
بدخل في نص السلسلة وبطلع من نص الصدفة او الفراغ اللي بتكونه الاتنين سلسلة، بسحب الخيط بتاعي، برجع تاني معايا 3 حلقات، بطلع من حلقة واحدة، من حلقة واحدة بس. تمام. وبعد كده بطلع من حلقتين في حلقتين. تمام. ده عمود بلفة، بس انا بطول العمود شوية علشان يرفع معايا للسطر الجديد اللي انا بشتغله. بعد كده بلف الخيط على الابرة، باجي هنا في الفراغ اللي بتكونه الاتنين سلسلة، بدخل وبشتغل عمود عادي، بطلع من حلقتين في حلقتين. تمام. بعد كده باخد 2 سلسلة، بلف الخيط، برجع تاني اهو للفراغ ده، بشتغل جنب العمود اللي انا اشتغلته في السلسلتين هنا، بشتغل عمود كمان. شايفين؟ بعد كده بلف الخيط، برجع بقى من مكان تاني بنفس الطريقة اللي انا اشتغلت بيها العمود الاولاني الطويل ده، بس بعكس، بدل المكان اللي انا دخلت منه، لا انا بطلع منه وبعكس اهو. بدخل هنا من الفراغ اللي بتكونه، الفراغ ده اللي بيكونه الاتنين سلسلة، بعدي منه للسلسلة اللي انا اشتغلت فيها اهو، ودخلت فيها للغرزة الاولانية، بدخل كده لتحت اهو. تمام. بسحب الخيط بتاعي، معايا 3 حلقات، بطلع من حلقة واحدة وحلقتين في حلقتين. كده اول غرزة خلصت معايا. بصوا شكلها عامل ازاي. الغرزة بتاعتنا مجسمة، بتكون بارزة بالشكل ده. الغرزة اللي بعديها على طول ما بناخدش اي سلاسل بين الغرزة الاولانية والتانية، بلف الخيط اهو نفس المكان اللي انا دخلت فيه في الغرزة اللي قبله، اللي هي السلسلة اللي انا اشتغلت فيها في السطر اللي قبله. بصوا بدخل هنا وبطلع من المكان الفراغ ده الواسع ده، بسحب الخيط، بطلع من حلقة واحدة، حلقتين في حلقتين. تمام. بلف الخيط، باجي هنا على الاتنين سلسلة دول، بسحب الخيط، بشتغل عمود عادي حلقتين في حلقتين، وبعدين باخد 2 سلسلة في نفس المكان الفراغ الكبير ده، بنزل وبشتغل عمود عادي كمان حلقتين في حلقتين، بلف الخيط العمود الاخير، برجع من نفس المكان اللي انا دخلت منه العمود الاولاني الطويل ده، نفس المكان اهو الفراغ اهو. شايفين؟ برجع، بصوا بعدي منين اهي، برجع لمكان الغرزة الاولانية اللي انا اشتغلتها. شايفين اهو. تمام. بسحب الخيط بتاعي، بطلع من حلقة واحدة وحلقتين في حلقتين. تمام. بصوا طبعا الغرزة بتاعتنا بتظهر بعد تكرار كام سطر كده، لان طبعا مش هتظهر من اول سطر. بصوا كمان مرة هلف الخيط اهو، السلسلة بتاعتي اهي اللي انا بدأت بيها السطر، المكان اللي انا اشتغلت فيه ال4 عواميد، بدخل فيه وبطلع من النص او مكان السلسلتين، بسحب الخيط عشان العمود يكون طويل، بطلع من حلقة الاول، بعد كده حلقتين في حلقتين، بلف الخيط، باجي للمكان الفاضي ده اهو، اشتغل عمود عادي وسلسلتين وكمان عمود عادي في نفس المكان. تمام. العمود الرابع بشتغل وبلف الخيط، برجع من نفس المكان اللي اشتغلت فيه العمود الاولاني الطويل ده، وبدخل من النص كده وبطلع من مكان الغرزة بتاعتي من تحت اهو، بسحب الخيط. تمام. نحاول نظبط الغرزة اهو كده اهو، نسحب الخيط كده عشان العمود يكون طويل، بطلع من حلقة واحدة وبعدين حلقتين في حلقتين. تمام. بصوا بنكمل بقى السطر بنفس الطريقة دي، هشتغل الاتنين صدفة دول وهرجع لكم نشوف الشكل ونقفل السطر مع بعض ونشوف السطر الجديد هنبدأه ازاي. وصلت لنهاية السطر الاول. بصوا ده شكل الغرزة. خلاص هننهي السطر مع بعض، هنشوف هننهي ازاي. دي اخر صدفة اشتغلتها، هلف الخيط، هيقابلني بعد كده ال4 سلاسل اللي كنت اخداهم في بداية السطر. هاجي في السلسلة رقم 4 هدخل وهشتغل عمود بلفة. تمام. بعد كده خلاص هبدأ السطر بارتفاع 3 سلاسل وهنهيه بغرزة عمود بلفة، الموضوع بقى اسهل. تمام. بعد كده هنبدأ سطر جديد وهناخد ارتفاع 3 سلاسل، هلف القطعة بنفس الطريقة اللي اشتغلت بيها السطر اللي قبل كده، لكن طبعا دايما برجع للسطر اللي قبله. خلاص انا السطر التاني رجعت لبداية السطر الاول واشتغلت فيه، بعد كده هرجع لبداية السطر التاني وهشتغل بنفس الطريقة
اهو. بعد الارتفاع هلف الخيط على الابره، هاجي للسطر اللي انا خلصته من تحتيه كده اهو. شايفين الفراغ اللي بتكونه الاتنين سلسله اللي انا اشتغلت فيهم الصدفه بتاعتي؟ هرجع فيه وهدخل من المكان الفاضي ده اهو. يعني دايما ببدأ السطر من السطر اللي قبله. بلف الخيط اهو، باجي في المكان ده، شايفين فين اهو تحت الغرزة بتاعتي، وبرجع وبدخل لمكان السلسلتين من هنا. بسحب الخيط اهو، معايا 3 حلقات، بطلع من حلقة واحدة بس. تمام اهو. وبعد كده حلقتين في حلقتين زي ما قلنا، عشان العمود يكون طويل معايا شوية عشان يوصل للسطر اللي انا شغالة فيه. بعد كده بلف الخيط المكان السلسلتين دول، بدخل فيه وبشتغل عمود و2 سلسلة، وفي نفس المكان برجع بشتغل عمود كمان. العمود الرابع بلف الخيط، باجي برجع من نفس المكان اللي انا اشتغلت فيه العمود الاولاني اهو. بلف الخيط وبرجع من الفراغ لتحت الغرزة. بصوا كده اهو. بسحب الخيط بتاعي 3 حلقات، بطلع من حلقة واحدة وبعدين 2 في 2 كده. الغرزة خلصت معايا. بدخل على الغرزة اللي بعدها، بلف الخيط اهو. باجي بقى، بصوا اهو ده شكل الغرزة. باجي تحت الغرزة بالظبط اهو، المكان ده تحت الغرزة، وبعدي للمكان اللي بتكونه الاتنين سلسلة بالشكل ده. بسحب الخيط 3 حلقات، بطلع من حلقة واحدة وبعدين حلقتين في حلقتين. بعد كده باخد اهو عمود في المكان الفاضي اللي بتكونه الاتنين سلسلة دول اهو، عمود و2 سلسلة، وبعدين عمود في نفس المكان. بلف الخيط، باخد العمود الرابع، برجع من نفس المكان اللي هو عكس دخول العمود الاولاني. يعني العمود الاولاني انا بدخل من تحت الغرزة وبطلع من النص، لا العمود الرابع بدخل من النص وبطلع من تحت الغرزة. بصوا اهو الفراغ ده، بدخل كده تحت الغرزة اهو، سوري اهو. بسحب الخيط 3 حلقات اللي على الابرة، بطلع من حلقة واحدة في 2 في 2 اهو. بصوا تمام. كمان مرة بلف الخيط اهو، باجي من تحت الغرزة، شايفين الغرزة بتاعتي اهي، باجي من تحتها بالظبط، بدخل وبطلع من المكان اللي بتكونه الاتنين سلسلة. بسحب الخيط وبطلع من حلقة في 2 في 2 برجع وبشتغل 2 عمود في السلاسل دي في المكان الفاضي ده، عمود و2 سلسلة في نفس المكان، عمود كمان. تمام. العمود الرابع برجع من نفس المكان اللي دخلت منه العمود الاولاني، بلف الخيط، برجع المكان الفاضي بتوع الاتنين سلسلة دول لتحت الغرزة. بسحب الخيط بتاعي اهو، معايا 3 حلقات، بطلع من حلقة واحدة 2 في 2 تمام اهي. انا هكمل لحد اخر السطر وهرجع لكم نقفله مرة تانية سوا ونبدأ السطر اللي بعد كده مع بعض. وصلت كده لنهاية السطر خلاص، دي اخر غرزة اشتغلتها. بعد كده بيقابلني الارتفاع، ال3 سلاسل اللي انا كنت بادئه بيهم السطر اللي قبله. هلف الخيط وهاجي في السلسلة رقم 3 هدخل وهشتغل عمود بلف. تمام كده نهاية السطر. بعد كده هبدأ سطر جديد بارتفاع 3 سلاسل وهلف وهنشتغل غرزة كمان مع بعض اهو. بلف الخيط او تحت الغرزة او المكان اللي انا اشتغلت فيه الغرزة الاولانية، باجي من تحتيها وبطلع من الفراغ. بصوا انا بدخل فين اهو. تمام. بصوا بدخل هنا، بطلع من المكان ده، بسحب الخيط، معايا 3 حلقات، بطلع من حلقة 2 في 2 بلف الخيط وباجي في مكان السلسلتين، بشتغل عمود و2 سلسلة، برجع بشتغل عمود كمان. خلاص. العمود الرابع بلف الخيط، برجع من نفس المكان اللي انا طلعت بيه من العمود الاولاني، بس العكس، بعكس مكان الدخول ومكان الطلوع. تمام اهو. باجي هنا برجع من نفس المكان لتحت الغرزة اهو. بسحب الخيط بتاعي، معايا 3 حلقات، بطلع من حلقة واحدة في 2 في 2 تمام. هكمل السطر لنهايته بنفس الطريقة وهوصل للارتفاع. هقفل السطر في السلسلة رقم 3، هشتغل عمود بلفة وهبدأ السطر الجديد بارتفاع 3 سلاسل. انا هكمل وهكبر القطعة وهرجع لكم عشان اوريكم شكل الغرزة بيكون عامل ازاي. اشتغلت القطعة وكبرتها، ده شكل الغرزة
غرزة جميلة جدا، وكمان يعني فيها مطة زي ما انتوا شايفين. يعني بصوا شايفين ده شكلها اهو، شايفين الظهر زي الوش بالظبط، مفيش فرق بينهم، لان زي ما قلت لكم انا شغاله رايح جاي. اهي بصوا، اتمنى ان شاء الله ان هي تكون عجبتكم. هستنى رايكم في التعليقات. لو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، واللي لسه بيشوفني لاول مره وما عملش اشتراك يدوس على كلمه اشتراك او سبسكرايب الموجوده تحت الفيديو، وكمان يفعل الجرس علشان يوصلوا كل جديد من الفيديوهات اللي بتنزل على القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.